صباح الخير. عم نحضر كبيس مقتي. بدنا كيلو مقتي، بدنا راس توم بالكعب، منصفهم ورا بعضهم هيك قد ما بيسيع، منظبط الصفة. للكيلو بدنا ملعقتين خشن ملح، منذوبهم مع كباية مي، كباية مي. نص كباية خل أحمر، بنحطهم مع الميات والملحات وبنذوبهم، عم نذوبهم يذوب الملح منيح، عم نسقطهم. بدهم كبايتين مي. رجعنا حطينا كباية مي ونص كباية خل، ملعقتين ملح خشن. نحط الكاوتشوكة وبنسكرها، نتركهم جمعتين فينا ناكل منهم.